بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن السيدو إيليمنت، نفس فكرة السيدو كلاس لكن هاي مختصة في الإيليمنت. تعال نتعرف عليها شوي شوي مع بعض. أول مثال راح يكون عندنا في عندي هيدر 1 نقطتين رئيسيتين دبل، مش نقطتين رئيسيتين وحدة، لا ثنتين. النقطتين الرئيسيتين وحدة كانت عبارة عن سودو كلاس، صح؟ أما هسه عشان أستخدم سودو إيليمنت فبحط هون الدبل نقطتين رئيسيتين. هو هذا الاختلاف بين السودو كلاس والسودو إيليمنت. هون شو بحكي له؟ فيرست لتر، يعني أول حرف. خلي لي إياه يكون لونه أحمر. طلع محمد أول حرف منها لونه أحمر. أكيد هسه بلشت تميز السودو كلاس على السودو إيليمنت. السودو كلاس بيستهدف العنصر كامل، السودو إيليمنت ممكن يستهدف جزء من العنصر. خليني أوريك كمان مثال عشان تفهم الفكرة أكثر. عندي باراجراف سودو إيليمنت، حكيت له فيرست لاين يعني أول سطر، خليه لونه يكون مثلا أزرق. بتطلع كيف؟ تعال نطبق فكرة السودو إيليمنت مع بعض عشان نفهمها 100%. أنشأت لك فولدر جديد 38 سودو إيليمنت. عندنا في الإندكس عندك سكشن كلاس إكزامبل 1، عندنا هون H1 وعندي هون باراجراف. طبعا في كمان سكشن راح أوريك يوم كمان شوي، بس خلينا نركز على شغلة. طبعا في الباراجراف انا ضايف هون كلمه لورين، انا اي كلام. راح اجي هسه على الستايل. في الستايل راح احكي له سكشن عشان يصير نميز بيناتهم دوت، خلينا نحكي اكزامبل داش 1 كل براكت. تمام. انا شو بدي استهدف جوا السكشن اكزامبل 1؟ بدي استهدف الاتش 1 سولتو اليمنت. بدي احكي له فيرست لتر اول حرف. بدي احكي له اول حرف يكون لونه مثلا ريد، والفونت سايز مثلا بدي اياه 50 بكسل. سيف. انتبهت؟ بس اثر على اول حرف اللي هو حرف الام، اعطاه اللون احمر وخلى الفونت سايز له 50 بكسل. طب نعطي كمان مثال. نفس الشيء بدي اخذ السكشن اكزامبل 1 عشان اصير احدد السكشن بالضبط، واحكي وشفت الباراجراف اللي بداخله بدي فيرست لاين يعني اول سطر. بدي احكي له الكلر بلو، وبدي الفونت ستايل بتكون عندي اياها ايتاليك. اتوقع الفكره صارت واضحه وسهله. خليني كمان اعطيك مثال. في عندي كمان سيكشن بدي اشيل الكومنت عنه، هو عباره عن كلاس ليست. في عندي هون ان اوردر ليست، وفي عندي هون اوردر ليست. شو ممكن اسوي فيهم؟ اطلع معي. في شغله اسمها ميكر. ميكر هي بتاثر على النقاط اللي هون الدوائر وعلى الارقام، يعني هي بتاثر على الليست بكل انواعها. بدي اقول له مثلا كلر جرين. انتبهت؟ صار كلهم لونهم جرين. طيب مثلا بدي احكي له الفونت سايز له مثلا 30 بكسل. يعني بدل ما انت تحددهم واحده واحده ممكن تستخدم الميكر وتاثر عليهم كلهم. طب انت ممكن هسه تحكي لي انا بس بدي اثر على الان اوردر ليست، ما بدي اثر على الاوردر ليست، ولا اسهل منها يو ال سيف. ما اثر صح؟ وتحكي له اللي جواتها الليست ايتم. احنا بنأثر على الليست ايتم، ما بنأثر على الان اوردر ليست. بحكي له ان اوردر ليست جواتها ليست ايتم، طبق لي على الميكر. يعني حتى تطلع شو كاتب لك هون ان اوردر ليست، روح طبق على الليست ايتم، طبق عليها الميكر. فهي صار عندنا اياهم اللون اخضر. اعطيك كمان مثال حلو. في شغله عندنا اياها كمان اسمها سكشن، هي كلها سودو اليمنت. السكشن ممكن شو احكي له؟ مثلا الكلر بدي اياه يكون ابيض، والباك جراوند كلر بدي اياه يكون مثلا اورنج. طب شو استفدنا؟ اثر اشي؟ لا. تعال مثلا حدد هذا العنصر، ظل له شو صار؟ صار الافكت باك جراوند اورنج والتكست ابيض. طب هون يجي هون مثلا، يمكن انا قبل شوي حكيتها سكشن صح؟ هي السلكشن. السلكشن هي بكل بساطه عباره عن تيجي تختار انت اي تكست بدك اياه، تقدر تعطيه ستايل باستخدام سودو اليمنت. طب بقدر احدد جزء معين؟ بقول لك بسيطه، بتقول له اي باراجراف عندك
طبق لي عليه هذا السلكشن. شوف معي هسه، لو جيت على الكوفي ما أثر، لكن لو جيت على الباراجراف راح يتأثر. أتمنى تكون الأفكار واضحة وسهلة. طب خلينا نطبق آخر نقطة عندنا إياها، كأن شغلة اسمها before و after. كيف يعني؟ H1 pseudo element قلت له after يعني بعد ال H1 في شغلة اسمها content، وضيف لي بعد ال H1 كلمة السيد وخلي لونها تكون أحمر. طلع كيف؟ هاي فكرة الآفتر، بعد ال H1 ضيف لي كلمة السيد وخلي لونها تكون أحمر. طب في شغلة اسمها before، عندي هسه هون ال HTML قلت له قبل ال H1 before يعني ضيف لي قبل ال H1 content رقمها 1 دوت، يعني قبل ال H1 ضيف لي 1 دوت وخلي لونها أخضر. هاي فكرة الآفتر هاي فكرة البيفور، جدا جدا سهلات. تعال نطبقهم مع بعض. راح نرجع للإندكس، وفي عندي أنا هون سيكشن بدي أشيل لك كمان الكومنت عنه اسمه كونتنت، سميته كونتنت. شو بدي أحكي له هنا؟ دوت كونتنت، بعدين بحكي له عندك H1 سودو إليمنت، وبحكي له هنا آفتر. تمنى كلمة آفتر غلط، آفتر هيك صح؟ تمام. بحكي له أول أتريبيوت عندي إياه هو الكونتنت، بحكي له هون مثلا بدي أضيف هون السيد، بعمل سبيس وهي السيد. بعد هيك بدي أقول له إنه يكون الكلر مثلا بلو، وهي محمد السيد، باخذها نفسها كوبي، وهي كنترول في. شو بحكي له هون؟ بيفور قبل، ضيف لي علامة النجمة وخلي لونها مثلا أحمر، هي ريد. خليني أضيف هون سبيس بهالطريقة. فأتمنى تكون فكرة الأفتر والبيفور صارت واضحة. طبعا من أهم الميزات بالسودو إليمنت هي الأفتر والبيفور، راح نشتغل عليها شغل كبير. لكن في نقطة هون بسيطة حاب أحكي لك إياها. نتذكر فكرة الأولوية، مش حكينا إنه في إحنا عندنا أولويات؟ نتذكر الأولوية رقم 2 اللي كانت هي عبارة عن element selector، يعني أنت بتختار element نفسه صح؟ كان هو الأولوية رقم 2. كيف يعني element نفسه؟ يعني مثلا حكيت باراجراف الأولوية بتكون له، نتذكر مش كان في عندنا ID وكلاس، بعد بيجي عندنا الأولوية للإيليمنت سيلكتور نفسه. فافرض ما في عندك كلاس، ما في عندك ID، فتروح الأولوية للعنصر نفسه. هسه لمين راح تكون الأولوية؟ راح تكون الأولوية للباراجراف لحالها ولا سودو إيليمنت؟ تعال نشوف. مثلا هون بدي أجي أحكي له section دوت example 1، بحكي له باراجراف بدي أخلي الكلر مثلا يلو، سيف. شو انتبهت؟ إنه هو أعطاك إياه يلو صح؟ لكن السودو إليمنت كانت الأولوية إلها في أول سطر. طب لو رفعنا السكشن لفوق ممكن عشان يكون لتحت، خلينا نشوف. ما تغير شيء. شو بتفهم؟ إنه الأولوية لما يكون في عندك إليمنت سيلكتور وسودو إليمنت، لمين بتروح الأولوية دائما؟ برافو عليك، بتروح الأولوية دائما للسودو إليمنت. يعني حتطبق السودو إليمنت على الإليمنت سيلكتور، زي مبدأ الكلاس والسودو كلاس، نفس المبدأ، فيش أي اختلاف. آخر نقطة كنت بدي أشرح لك إياها، هي يلو كثير حلوة صح؟ خلينا نخليها مثلا بينك، ألطف شيء. آخر نقطة بدي أشرح لك إياها، الآفتر والبيفور لما أستخدمهم بصير الديسبلاي إلهم inline. كنت حاط لك إياها أنا نوت هون، any pseudo element actual inline element، يعني بكل بساطة كلهم الديسبلاي إلهم عبارة عن inline element إذا استخدمت أنا pseudo element باستخدام الآفتر والبيفور. معنى كلامي إنه الويدث والهايت بيشتغلوش صح؟ عشان أكد لك على المعلومة هاي تعال نطبق. يعني مثلا لو حكيت لمحمد والسيد، هون شايف السيد بدي أحكي له width، أو ليش نحكي width؟ خلينا نحكي margin. هو أصلا المارجن توب بيشتغلش صح ولا لا؟ margin توب ما بيشتغل 50 بكسل، راح شرحناه في المحاضرات السابقة.
حكينا لما يكون عندك العنصر ديسبلاي اللاين، التوب والباتوم مارجن ما بيشتغل، حتى البادك توب وباتوم ما بيشتغل، بس بيشتغل هوريزونتال ليفت ورايت. عشان اشغل المارجن توب بكل بساطه شو بحكي له؟ ديسبلاي خلي لي اياه اللاين بلوك. يعني انت في الظاهر عباره عن شو؟ عن اللاين، لكن طريقه عملك هي عباره عن بلوك. هيك اشتغل معنا المارجن توب. هاي كانت معلومه جدا مهمه تنساهاش، انه الافتر والبيفور لما نستخدمهم بيخلي الاشياء اللي نضيفها قبل او بعد عباره عن ديسبلاي اللاين. بتعطي مارجن توب باتوم ويدث وهايت، فغير الديسبلاي لانلاين بلوك، تنساهاش، هي اهم نقطه. اتمنى كانت الافكار واضحه وسهله، ونشوفكم ان شاء الله في المحاضره القادمه، ويعطيكم العافيه.